القابضة والتابعة لمكتب برنامج التوازن الاقتصادي أوفست أشرفت على تنفيذ برنامج هندسي بالتعاون مع بعض معاهد التكنولوجيا والمصانع الألمانية في مدينة زول. عائشة العوضي تعرض في التقرير التالي قصة 20 طالبا إماراتيا ابتعثوا إلى ألمانيا ضمن مشروع كركال للدراسة والعمل، فلنتابع. هذه مدينة زول الألمانية التي كانت حتى بداية التسعينيات من القرن الماضي عاصمة للجنوب الغربي من ألمانيا الشرقية. مدينة جبلية هادئة تشتهر بنشاطها في مجال التعدين والتصفيح إلى جانب إنتاجها الأسلحة منذ عصور النهضة. هذه الأرض من القارة العجوز احتضنت في الأشهر 10 المنصرمة مشروعا إماراتيا جديد يؤهل هؤلاء الشباب من طلاب الصف 12 في معاهد التكنولوجيا التطبيقية للتدريب في الهندسة الميكانيكية. بدأت أصنع منتجات كركال في دولة الإمارات. طلعت الحاجة لوجود مواطنين لإنتاج هذا المنتج الإماراتي. حاولنا أن نحن نستقطب من المهندسين اللي موجودين في الأسواق الإماراتية. كان في بعضهم اللي التحقوا فينا، ولكن تمت الحاجة دائما إلى تأسيس المهندسين بالطريقة الصحيحة لإنتاج صناعي كماس برودكشن أو إنتاج على مستوى كبير. البرنامج الهندسي الذي نفذته كركال الدولية يهدف إلى تأهيل مواطنين لتولي العمل في جميع مراحل الإنتاج والتصنيع المتخصص في الإمارات كافة. استراتيجية توازن تطوير الأيادي المواطنة، وطبعا عندنا خطط مستقبلية لمصانع كثيرة، فمن المهم أن تكون عندنا أيادي وطنية تشتغل على المصانع، فاهتمينا في مجالات التدريبية. مشروع نحتت خطة تفاصيله بكل دقة، إذ بدأت مع هؤلاء الساعين إلى شق طريق مستقبلهم من مدينة العين بتعلم اللغة الألمانية التي تعد تمهيدا لعامهم الدراسي. بدايتي كانت صعبة تقريبا. بديت أطور من نفسي، حاولت أتعايش مع الوضع خطوة خطوة. حاولت أطور من نفسي على أساس أنه أتأقلم مع الناس مع الوضع في ألمانيا، ولكي يتأقلموا مع وضعهم في دولة أوروبية ويجيدوا لغتها. كان من خطط هذا المشروع وضع هؤلاء الشباب بين عائلات ألمانية يعيشون في كنفها 8 أسابيع. وخلال زيارتنا لتلك العائلات بدأ واضحا تآلف الطلاب مع عائلاتهم الحاضنة. العائلة مرتاح عندهم وايد، موفرين لي كل شيء، يعني صح كل شيء يعني الحمد لله، يعني هم مقصرين وياي في شيء. يعني الواحد في الغربة دائما يحن له هلا وبلاده، وبيتين شعر دوم في بالي وانا الحين في المانيا. يقول الشاعر من هم الفراق وعيشة الغربة، من برد الشتاء واشواق وجداني. ترحيب تغمره روح الحماسة استقبلتنا به العائلة. عندما سمعنا بقدوم طالب من أبو ظبي أسعدنا هذا، لأننا منفتحون جدا على الثقافات، ويعد هذا قصة مثيرة. لهذا السبب كنا سعداء جدا لاصطحابه وإبقائه بيننا كعائلة واحدة. هنا في معهد SPA هيئ برنامج كركال للدراسة والعمل الطلاب لتلقي دروسهم النظرية والتطبيقية، ومن أهمها تقنية الرسم بالحاسوب وتقنية PLC برمجة الحاسوب للتحكم بالآلات، وتقنية CNC تقنية تقطيع المعادن، إلى جانب دراستهم اللغة الإنجليزية والرياضيات. وتمكن هؤلاء الشباب من إنجاز مشروع تخرجهم من الدراسة التطبيقية للمرحلة الأولى من برنامج هندسي في وقت قياسي. ومشروعهم آلة متكاملة لإطلاق الرصاص من مسدس عيار 9 في وقت قياسي. ومشروعهم آلة متكاملة لإطلاق الرصاص من مسدس عيار 9 ملم صنعوها في 4 أيام بدلا من 5 كما كان مقررا، وهذا هو الإنجاز. كليتنا تعتبر من أحسن كواليتي سيرفيس، درلينج، كل شيء. تكلم بعدها.
ويؤهل هذا البرنامج خريجيه للالتحاق مباشرة بالسنة الأولى في كلية الهندسة في جامعة الإمارات عبر مذكرات التفاهم التي أبرمت بين شركة توازن القابضة وجامعة الإمارات. بالنسبة للدفعة اللي أنا اليوم نحتفل بنهار السنة الأولى، أضافت أن جامعة الإمارات حتركز بالتعاون مع توازن في تخصصات معينة. في سبيل المثال هذه الدفعة حتكون في الماشينينج مثل الماشينينج، والجامعة بدعم من شركة توازن تفتتح المختبرات في هذه التخصصات. في 14 من أغسطس الماضي توجت جهود هؤلاء الشباب بحفل التخرج الذي حضره عدد كبير من المدعوين. من جد وجد ومن زرع حصد، هذه الكلمات هي أنسب ما قد يقال في لحظات كهذه. فاليوم لن يجني فقط هؤلاء الطلبة ثمرة جهودهم ومثابرتهم، بل هناك طاقم متعدد الأفراد سيجني ثمرة وضع أساس جيد لمشروع مهندس إماراتي ناجح. لقناة أبو ظبي، عاش العوضي من مدينة زول الألمانية.